L'équipe، السلام عليكم. محلات رحيم نيكس. الخير هذا كيما راه في البازار، كلش ب 10000، كلش ب 10000. ما كانش حاجه، ما كانش. كاين shampoing، l'après-shampoing، ال sérum تاع الشعر، الفازلين كريم، الريحة تاع الدار، الكاسه، الشريط، النيفيا كريم، الدوف، مسك الطهاره، ال déodorant، ال parfum، الشامبو تاع الاولاد، صابون liquide، dentifrice، ال brosse à dents. ال brosse à dents ثاني عندي فيها les motifs بزاف. كلش ب 10000، كلش. البريم، gel douche، démaquillant، jetable، الشب، هذو اكل متوفرين في البازار. même في الفازلين عندي فيها les crèmes وعندي الحجم الكبير، ربي يبارك. ها كلش هذو كامل ب 10000. الريحة هذه تاع الدار 10000. شريط الكاسه ni 20000 ni يديك ni يجيبو، كلش ب 10000. وكي تجي تفهم حوايج بزاف، ربي يبارك. 10000، ما شاء الله، 10000 فرنك. هذه كيما راهي هكذا فيه ستة صابون، هذا 10000. هاي brosse à dents زوج ب 10000، فيها mâle femelle. عندك هكذا صابون liquide 10000، هذه هكذا 10000. هذه الشامبوان 10000، تاع الولاد 10000. هذو كيما راه الكاسة كيف كيف 10000. هذا النوفا 10000، شريط على بعضها ب 10000. هذه الفازلين هذه فيها قداش الموديل؟ فيها واحد 12 موديل، 10000. هذو كيما راهم ب 10000. البريم على بعضها ب 10000، كلش ب 10000. السلعة هذه كيما راهي راه متوفرة في البازار تاع سطيف، راهي غير في البازار تاع سطيف. مرحبا بكم.